ناس وقعت جرحى وقعت شهداء، احنا اليوم ما نرجع. شبابنا راحت، شبابنا جاي تموت، ليش؟ احنا ما عندنا شيء، بس علم شايلين، ما شايلين شيء شبابنا، ليش هسه؟ هاي النسوان راحت ولدها وهسه مرة ثانية هن راحت. ولدنا، نطالب بالسجناء، نطالب بهاي الشباب. هاي بعد النجف. ما شايلين.